فول اوبشن بجد. معلم احمد معلم عاصم معلم محمد. دي يا جماعه بتنضف كل يوم، يوميا لازم تنضف، صح يا معلم؟ ليه بقى؟ قول لي، فهمني فهمني انت مكتوب ليه؟ العربيه التانيه داخله يا جماعه مكانها الصح. اتفضل. ايوه يا وحش. ايوه يا جماعه كده تنضف من جوه من بره. شايفين؟ ايوه يا جنرال، ايوه يا جنرال. هو بياخد الوش الاولاني من بره بالميه الاول، تمام؟ لسه بقى هيصبن بعد كده عشان التراب اللي عليه الاول. السقف طبعا بيكمل السقف من فوق. دي المكنه بتاعتها يا معلم. دي المكنسه. المكنسه تثبت العربيه من جوه. دي مكنسه تثبت العربيه من جوه. تثبت العربيه من جوه. تثبت العربيه العجلة السياره من جوه. بتشيل اي تراب جوه من جوه يا معلم. ايوه دي موتور بيثبت العربيه. تشيل ايه؟ بيثبت اي ايوه كده دواسه العربيه. تتكلم الكلمه اللي واقفه مكنسه. لا ده يا عم ابو سلام ايه ده؟ ده منشر السجاد. بيعملوا فيه بقى؟ بنغسل السجاد ونفرده عليه. نصور الديسك بتاع السجاد اللي هو بيغسل. ماشي يا ابو سلام. ونحط عليه السجاد. عايز اقول لك نفرشه ونحط العربيه. دواسات العربيه؟ الديسك بتاع ما بتحطش هنا السجاد بقى، السجاد بس؟ ايه؟ دي السجاد بس يا ابو سلام؟ المعلم هنا هو المسؤول عن الاداره، هو كل حاجه. لا مؤاخذه معلم. دي الصراحه بقى للزباين يا جماعه هنا كافيه كده على الهادي، عشان الزبون لما يبقى عايز مثلا يرتاح شويه ويستنى عربيته يشرب الشاي القهوه اي حاجه لحد ما العربيه تخلص. دي عربيه الحجاري كانت مليانه ما شاء الله فابريكا. بسم الله. 2000 وكام؟ 2022 ما شاء الله. نوعها ايه دي؟ 21. طلع يا جماعه وكاله الله اكبر. وبنصور الساعه دي ازاي؟ ها؟ بنصور الساعه دي ازاي؟ انا عارف. ده الفنان. ايوه يا وحش ابيض. الله ينور. المكنه دي يا معلم ايه ده؟ البخار. الايه؟ غسيل الكاب. غسيل الجاف ده؟ دي المكنه بتاع غسيل الجاف. عباره عن ايه مثلا؟ بتعمل ازاي؟ بالبخار. دي المكنه يا جماعه بتاع البخار. ده المكتب بتاع المعلم المدير العام، واستراحه برضه مع الزباين. ايه يا معلم؟ صابون؟ ايه يا معلم؟ صابون ده عشان ايه؟ ده ماده ولا صابون؟ صابون عشان نلعب فيه. دي مكنه الهواء يا جماعه، الكمبيوتر بتاع الهواء، وده الديسك بتاع السجاد اهو. ده اللي بينضف السجاد. سجاد بس ولا ايه؟ سجاد وبطاطين. سجاد وبطاطين وكل حاجه. لا ما شاء الله شغل عالي ما شاء الله. ربنا يبارك يا عم احمد. ده الكيماوي يا باشا. ده الكيماوي يا جماعه.
الكيماوي ده عباره عن ايه يا عم احمد؟ هو كيماوي غسيل الفرش من جوه. اه صابون يعني ولا ايه؟ مواد كيماويه. مواد كيماويه ده حد الصابر. يلا يا عم انا بعملها جوه. زي الفلتر كده يا جماعه صح؟ ايوه. فلتر بيغلي بعضيه من واحد للتاني. على الكيماوي. خد ده. دخلنا كده يا جماعه لمرحله الكيماوي اهو. ادي الكيماوي يا جماعه. يا عم لا ده فوم. ده ايه؟ صابون. ده صابون فوم. لا مؤاخذه يا جماعه. طبعا مش اي حد بيغسل، مش اي حد يعرف يغسل كيماوي. كيماوي مش اي حد يعرف يغسل بيه صح؟ ايوه لازم يكون عندك اجهزه وعندك لازم يكون عندك اجهزه. ده قاسم البلاد اصلا. ما شاء الله ما شاء الله. تسلم ايدكم يا شباب. عاش وحوش. ماشي. شايفين يا جماعه العربيه بتدعج ازاي؟ شايفين من غير ما يجيب اي ميه على الكهرباء. ده عيب بالفوق. بالفوم. ايوه. مش اي حد يا جماعه والله خلي بالكم. تسلم ايدك يا باشا. مش اي حد على فكره يعمل الشغل ده، عشان برضو ده ليه مواد معينه صح؟ صح ولا ايه؟ معلمين برضو اكيد. الشغل زي ده مش اي حد برضو يا جماعه، عشان برضو ده صابون مش كده يا عم احمد؟ صابون بس صابون نوع معين. اي لا العربيه تطلع من جوه وبره فابريكا يا جماعه، وكاله والجنوطه كله كل حاجه. الله ينور يا معلم. ايه الحلاوه دي؟ ايه الجمال ده كله؟ حركات وتكات. ايه الحركات والتكات دي كلها؟ استاذ عاصم منور يا باشا. عم ابو اسلام ازيك؟ المعلم الكبير وصل يا جماعه. نزلنا الادريبه بالعربيه. نعم نزلنا الادريبه بنعملها بالصابون. طب وبعد الصابون هنعملها بالبتاع. هتعمل ايه؟ نزلنا الادريبه ايوه وبعد الادريبه بندوقها بالصابون. تمام. وبعد الصابون هنرشها بالخرطوم كده وننضفها ونلمعها بالمساحه الصغيره وننضفها وتطلع العربيه بابيكا عليكو. حبيبي ابو اسلام يا معلم يا كبير. نجم والله. منور يا فنان. بتقول يا معلم لا ده شغل كده ما شاء الله ما شاء الله. عاش عاش يا شباب عاش يا جماعه. كل حاجه لها